يا مرحبا بنات عمي ولاد عمي، الله يتاويكم الخير، وتحية الناس اللي راهم يشاهدونا كاملين. ايوا اليوم ان شاء الله نكملوا معكم الفيديو. بالنسبة لاول حاجة نرجعوا ثاني من جديد باش نذكركم الصالون كيفاش كان في الاول، كيفاش كانت الروينه، كيفاش كانت الغبرة في القبص، الحيوط كانوا شوية مكرفصين، الفراش كيفاش كان، وكيفاش غادي نرجعوا ان شاء الله هذا الصالون هذا. احنا جينا مع الضوء وغادي نخرجوا مع الظلام. يلا هانتوما بنات عمي، بعد ما نشفنا الصالون وسيقناه، حكينا الحيوط، الزربيه حتى هي خرجتها برا مازال نفطها في السطح، صافي نقيتها مزيان. دابا غادي نعاود نفرشها هنا، راه باقا جديدة، غادي نفرشها في المرح ديال الصالون. تبارك الله راها كبيرة، وفكرتني غير في الزربيه ديالي والله العظيم. هي الزربيه تاعي صغار من هادي، فيها غير ورده وحده الوسط، هادي فيها جوجات. تبارك الله كبيرة وزوينه. صافي غادي نحاول نقادها على حساب الارض تجي مقاده. وغادي نجيب دابا دوك العواد باش نحطهم ديال السدادر، واخا ثقال تبارك الله مزنزنين. صافي غنقاد الزربيه مزيان، نفرشها باش ما نبقاوش دوك التنيات في الوسط، ونقاد ليها الجناب ديالها باش تجي تحت السدادر، ما تجيش جهة عوجه وجهه مقاداش. صافي دابا حنا حطينا الزربيه. دابا غادي نجيب دوك السدادر ونجيب دوك الطلقان وداكشي ال éponge، غادي نجيبو نحطو. صافي انا كنقول لهم كل حاجة قولوا لي فين غنحطها، حيت راه قلت لها ال plan ديال الصالون ما نعرفش نحطو في بلاصتو، قلت لها واخا نحيدو ما نعرفش نرجعو، ولكن كل سداري قول لي فين كان. صافي باش هكا نكون عارفه كل حاجة وبلاصتها. الصراحة النقا زوين، انا كيعجبني نقي وكيعجبني ندير تيدو جافيل. هاد المرة سيقتني تيدو جافيل ضروري. والشرجم تا هو رانا غسلته من الغبرة، نقيته مزيان، حيدت ليه الغبابر ما بقاش فيه لا غبرة لا والو. ودابا غنبدا ندخل ليه الفراش ديالو باش كل حاجة نحطها بلايصتها هنايا. والصراحة حاجة زوين واحد الصالون اللي نتمنى اي وحده يكون عندها. وتا بالنسبة للطلامات واعرين الصراحة عجبوني. غادي نحط داك الصندوق تما في القاع ديالو في الداخل. صافي انا قاديته بلاصتو، واخا بقيت نضاربه معاه حتى دخلته لداك العود. صافي كيجي هكا مني مقاد مع العود باش يجي لاصق مع الحيط. دابا غادي نحطو ليه هاد الطليق ديالو تا هو داير بحال الفرماجه، غادي نحطوه في القنت. واخا هكاك راه ثقالين، واخا شفتو بحال هكا راه ثقيل. صافي دابا غادي نجيبو العواد الاخرين، غادي نحاول نجرهم ونقربهم هنا حدايا ونبدا نجر ونحط. ثقالين والله العظيم الا راهم ثقالين بحال خشبه. وانتي قلت لي السدادر درتيهم ثقال، قالت لي راه النجار قال لي غندير لك شي حاجة زينة، شي حاجة صحيحه، شي حاجة اللي تصبر. وتا قلت لها باغا تحاربي بيهم، قلت لها داكشي ديالي غير الحقد الحالتي، قلت لها ما مباركاش ديما هنا. قالت لك لا راك عارفه الدراري وكيشتفوا وداك الشيء غادي يهرسوا لي العواد، اللهم ندير حاجة تكون مزيانه اللي تدوم واحد المدة يعني طويلة. صافي دابا غنقاد هادي تا هي، غنقاد لها العواد ديالها هنا في هاد الجهة. صافي بديت كنقاد دابا في الصالون، كل حاجة كنرتبها بلاصتها. قلت انا غنقول لي فين غنحطو هاد الشيء ونحط العواد. صافي نجيبو العود الاخر تا هو نقادوه، وعاد شي بقاو لي شي عواد صغار تا هما غنحطهم في بلاصتهم. وقولوا لي كي جاكم الشغل، كي جاكم هاد الشيء، وديروا لي البصمة الله يجازيكم بالخير. اللي شاف الفيديو خلوا البصمة ما فيها باس، رحمه لوالديكم الله يجازيكم في الخير، راكم ما غتخسروا فيها والو. بصيمه ولا جوج بصمات اللي درتو، المهم مرحبا، غير باش تعاونوا معنا. وهذا ما كان، حنا ما كرهناش حنا نجلسوا حنا بحالنا بحال هاد الناس ويخدمونا، نجيبو حنا اللي خدمنا واللي عاوننا في الشغل، ولكن راه حتى واحد ما لقى كيبغى سوى الله تعالى. واللهم لك الحمد، حمدنا الله وشكرناه. غير ملي كانت بحال الخديمه هذه اللي كنت كنقلب على شحال هذا، رغم انا كنت كنخدم بحال هكا يعني في عند الناس داكشي، ولكن ما كانش شي مدخول اللي غنقولوا حنا مزيان 100%. كاين اللي كيتهلا فيك، كاين اللي كيقهرك، كل واحد وشنو، كله ضميرو. راه كنت ديك الساعة نضرب التماره وكنجي صافي كنسخفانه بالجوع، خصني غير ما ناكل وصافي. هذا ما كان. بالنسبة لهاد السيدة راه تبارك الله الخير غا محطوط، كولي بيدك ورجليك، ما كاين اللي حاسبك، هذاك اللي بغيتي هزي الثلاجة طيبي ديري اللي بغيتي، المهم راه كلشي تبارك الله موجود. صافي هنا حنا بدينا نحطو في العواد، غادي نجيب العواد الاخرين تاني نقادهم بلاصتهم. هاد السداري الاخر غادي نديرو حتى هو في القنت باش يجي فوق منه سداري اخر. صافي وبقاو لي دابا واحد 3 هما اللي باقي غادي ندخلهم مع طقال شوية، غادي ندخلهم وكبار تبارك الله، راه فيهم العرض، راه فيهم ماشي بحال السدادر العاديين، يعني هادو راه فيهم العرض شوية. صافي حتى بالنسبة للزربيه حطيت، دابا غادي نحط العود الاخر حتى هو هنايا نقادو في بلاصتو، ومع تبارك الله ثقال بزاف ما كتسحكميش كيفاش تحطي السداري. غادي نحاول نخرج هذاك السداري من هنا حتى نقادو، عاد باش ندخلهم بجوج خطره واحدة، وليت نقول هذا ما احتمالو كبير، قولي هو خاصك تقادو من برا عاد ديك الساعة دفعيهم بجوج. صافي دابا هو تقادو من هنا. دابا غادي نجيب واحد اخر ثاني راه ثقيل تبارك الله، تقول فيه خشبه، قلت لها قربي ليا هادشي راه تبارك الله ثقيل. صافي انا غادي نحاول نجرب وغادي نقادو للجهة الاخرى، نشوف كيفاش ندير ليه تنقادو. ثقيل فيه داك الراس ديالو من هنا، قلت لها راه دار لك فيه الشجرة على قد حسكه ودايره سداري. ودابا بنات عمي بعد ما سالينا كملنا دابا الصالون خملته، غادي نشارك معكم النتيجة النهائية باش ما نطولش عليكم بزاف. هذا هو الشكل ديال الصالون بعد ما جمعته، بعد ما نظفته كاملة. دابا غادي ندوز باش نقاد داك ال séjour ان شاء الله اللي غنشاركو معكم في الفيديو اللي من ورا هذا، وغادي نوريكم كيفاش تبارك الله كيفاش كان وكيفاش جمعته وكيفاش غادي نخليه يشعل. كان هذا هو الفيديو ديال الصالون، وكنشكركم كاملين على التعليقات ديالكم اللي خليتوا ليا وعلى النصائح ديالكم. الصراحة راكم ديما في مسانديني وديما واقفين معنا، والله يسهل اموركم كاملين. وكنشكركم مرة اخرى، راكم ديما في القلب، وان شاء الله الوصفات راني دايرهم في البال، ما غاداش نتخلى عليكم. والوجبات السريعة وكل شيء والساندويتشه ديال الدراري رانا كل شيء غادي نشاركو معاكم. وهذا ما كان ملي جاب الله هاد الخديمه اللي غادي نشارك معكم المبلغ ان شاء الله في الفيديو الاخر، شحال خديت وشحال عطاتني، وغادي نحسبهم. وتحية لكم بنات عمي، تستاهلوا كل خير وتستاهلوا الجنة والنعيم ديالها. شكرا بزاف على الدعوات ديالكم، على النصائح ديالكم. كنتمنى تساندوني ان شاء الله في هذه الخديمه هذه وتوقفوا معايا وتزيدوا ان شاء الله بالتعليقات ديالكم اللي كتحفزوني بها. والله يرحم لكم الوالدين كاملين، وراكم ديما في القلب ولا يخطيكم عليا. يلا خليت لكم الراحة وراحة البال، دوزوا بخير، تلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، وتحية لكم.